ما نشجعكش انا باش تعمل حكاية هذو، ما نحكي لك انا كيفاش تتفرج هكا باش تجبدها بونيتا ولا اللي هو، فهمني؟ عام حاسيلو، فهمني، 1900 ولا اللي هو. الزبي تتفرج شي واحد الزبي ضعيف شكله، تيشي وهذا الزبي كي الزبي ما عندوش jambes، الزبي تيشي ملا فيه عصته كبيرة ولا يده في الزبي. لازمك البدن عنده قيمه. الزبي ظاهر البدن مش كان الفوقاني، خاطر الناس الكل تنجم تعمل الفوقاني، تبدا عنده jambes، ال jambes الزبي نيك مسكله بعروكها. Bien sûr الزب هاو زبي normal، ماهوش اكبر زب في العالم، زب normal كيما زبي كيما زبك. مش شنو الفرق؟ انا ماكينة نتاع نيك، الزب كي ندخل عليها نيك تقول لك يا لطيف الزب وقتاش يسيد زبي يسيبني هذا ونبعث نيك. Bien sûr ما كيفاش وحش نيك بال hygiène de vie نتاعك وال jambes نيك، no legs no sex، نعاود نقولها لك نيك واضح. كيف باش نيك واحدة برشني الزبي تبرك عليك نيك تنيك لك ركابك تحشي لك الزب.